بوليتيكا 31 دقيقة بعد نص النهار. اهلا وسهلا مرحبا، متواصلين معكم ان شاء الله حتى لساعتين. نذكركم اللي بعد شوية نبدا ناخذ تليفوناتكم على 73 275 800 والا على 36 300 ألف في المباشر. موضوعنا اليوم: هل مراحل جديدة مع الحجر الصحي الموجه فاهمينه ولا مش فاهمينه، وخاصة شنو متوقعين منه وموافقين عليه والا ضده؟ اهلا وسهلا مرحبا، نستنى تليفوناتكم بعد شوية. ناخذ تليفوناتكم في المباشر، تكتبوا جمال تصويت على 73 275 800 والا على 36 300 ألف. معالي المواطن من قبل خلينا نرجعوا الى موضوع مهم جدا نقدر نحكيو على عيد الشغل. اليوم نلقاو احنا قدام مره اخرى غياب التعدديه النقابيه. بيان يصدر عن الكونفدراليه، نعرف اللي برشا منكم يعرفوا كان اليو جي تي تي، ولكن زاد اليوم عندنا سي جي تي تي وقت اللي نلقاو الكونفدراليه العامه التونسيه للشغل. هو معنا الامين العام للكونفدراليه السيد محمد علي جيزه. سي محمد علي اهلا وسهلا مرحبا. عايشك سي زهير، بارك الله فيك، مرحبا بك. دونك عمال العالم الكل اليوم الجمعة يحيوا غرة ماي 2020 في غياب الاحتفال، خاصة وأنه العالم الكل يعيش تقريبا أزمة الكورونا. بيان يصدر من أجل عالم عادل ومتضامن، بيانكم يصدر كما هكا، خلينا ناخذوا عليه فكرة الساعة البيان. والله هو تعرف ذكرى 1 ماي هي ذكرى نضالية بالأساس، وترجع الأحداث 1886 في أمريكا. وقتها كانت النضالات من أجل يوم عمل ب8 ساعات، خاطر كانت الناس تخدم في 12 14 16 ساعة. وقعد ديما الذكرى ذيك معناها بالنسبة للعمال يطالبوا فيها بمزيد من العدالة ومزيد من المكاسب اللي فات العمال. اليوم أنا رينا بعد الأزمة والجائحة متاع كورونا كيفاش يعني ومع توغل الرأسمالية المتوحشة كيفاش ما لقينا لا سيرفيس سانيتير، يعني لا لقينا صحة عمومية في مستواه، ومن غير ما نحكيو على الخدمات العمومية الأخرى اللي هي التعليم والنقل وغيره. دونك اليوم احنا في وخاصة مع إعادة توزيع البوفوار العالمي، يعني مع انحدار أمريكا وصعود الصين، ومع الأزمة ذي متاع كورونا، ومع الثورة الصناعية الرابعة اللي ترتكز على الذكاء الاصطناعي وعلى التكنولوجيا أساسا، يظهر لي نحن معنا فرصة باش نعاودوا نخموا باش غدوة معناها تستمر الحياة لأولادنا ولاد أولادنا مع الأزمات البيئية الموجودة. يظهر لي يلزم أكثر عدالة في العالم هذا، عدالة في جميع المستويات. أولا في توزيع الثروة اللي هي تهمنا أساسا احنا كعمال. شفنا ديسباريسيون سوسيال كبيرة سواء في تونس ولا في العالم. شفنا الأزمات الاجتماعية، ونحن ربي قدر الخير بعد الأزمة متاع كورونا دي في تونس شنو ينجم يصير معناها، من خاطر هذه تعديت علينا برشا وبرشا سورتو لي كونتراكتويل. عندنا معناها كل يوم تشكيات قاطسين تجينا من مخرطين في مختلف الشركات خاصة في القطاع الخاص. يعني مشاكل كبيرة وكبيرة ياسر. يلزم اليوم نعاودوا نخموا، خاصة بعد انهيار المؤسسات هذه اللي تعملت بعد الحرب العالمية الثانية، اللي متمثلة في صندوق النقد الدولي والبنك الدولي وحتى الأمم المتحدة ومجلس الأمن. دورهم يعني ما عادش موجود. نشوفوا يعني فما قوة عظمى قاعدة تتحكم في كل شيء في العالم من غير ما تحترم أبسط الأشياء، مع صعود رئيس يعني عنده ان كاركتير سبيسيال شوي لكن ترى. دونك اليوم فرصة احنا كعمال في تونس ولا في مختلف انحاء العالم باش نضامنوا اكثر، باش نعملوا اكثر عدالة، باش تستمر الحياة. على خاطر بالوقت اللي تتأزم الامور ما نجموش نعيشوا في عالم كيما هكا. دونك هذا علاش احنا خلينا ناخذوا موقف السي جي تي تي الساعة والكونفدرالية. اولا من الاجراءات اللي اتخذتهم الحكومة، اولا ربما ابرزهم لانه يمثل جدل كبير هو الاقتطاع والتبرع. ما عادش انا كيفاش نجموا نربطوهم مع بعضهم، اما في نهاية الامر وكانه اقتطاع تبرع هو في الحقيقة. كيفاش موقفكم من الموضوع؟ هو نحن في الحقيقة من الاول جاوبنا بشكل ايجابي على اساس كونه الناس كلها تساهم في المجهود الوطني وفي الجائحة هذه نتاع كورونا بريتو، يعني لازمنا نكونوا كلنا متضامنين، والتضامن هو المبدأ والاساس. ولكن الطريقة اللي صارت بها الاقتطاع هي نجم نعتبروها طريقة نتاع تحايل الحقيقة، على خاطر ما فيهاش مبدأ التطوع كما حكى عليه رئيس الحكومة. الكونفدرالية كانت مع مبدأ احنا في الاول مع ناحية المبدأ بطبيعة الحال باش نمدوا يد المساعدة كلنا كيفنا معنا من كمختلف الطبقات. اما كي يولي كان الشغالين هم اللي ساهموا نوليوا بطبيعة الحال ما نش موافقين. واحد
اثنين، لازمك تخلي مبدأ زاد باش ما تفرضش على الشغالين باش يقتطعوا لهم يوم عمل. لازم تخلي مبدأ المبادرة للشغالين. هذه من ناحية. من ناحية ثانية حرية التبرع مش اقتطاع مع وإلى ضد. احنا ما ضد الاقتطاع بصفة يعني ملزمة. فوالا. وزاد اثنين، انت وقت تتحدث على يوم عمل في زهير لازمك تكون صادق مع التونسيين. اليوم ما صارش اقتطاع يوم عمل، هو صار اقتطاع يوم على سنة عمل. يعني في برشا قطاعات يتكلف لهم نهارين وثلاث ايام عمل. فهمت؟ وهذا مش معقول. ماهوش معقول. علاش ديما الشغال هو، علاش ديما هو العامل البسيط هو اللي يدفع الضريبة؟ خاطر دفعنا الضريبة مرتين. بالنسبة للناس اللي أمورها مريقلة وتخدم في وظيفة عمومية ولا في قطاع عام ولا في شركة كبيرة، خاصة في ظل أزمة اليوم، هل الشك اللي رجعت بعد التعيينات الأخيرة وما راجع عليها وما عرفناش فلوس 18 وين قاعدة تمشي وين قاعدة تتصرف وشنو عملوا بها وشنو شروا بها حتى الآن، تولي الأزمة مدوبلة معناتها، تولي قلة الثقة فالحكومة تمشي وتزيد. صحيح. احنا طالبنا باش صندوق 18 يعينوا عليه ناس معناها عندهم باع وذراع في كل ما هو شفافية، ولكن للأسف قاعدوا في نفس الحكاية. داروا حطوا زوز منظمات اللي هما موجودين في كل بلاصة وكذا باش يراقبوا، والتسريبات اللي جاتنا من مصاريف 18 ثم 80 مليون تليفونات شراو بها. هذا باش نعرفوا معناها، باش تشوف انت تقص على الشغالين من ناحية، ومن ناحية تعمل 80 مليون تسريبات تليفونات. يعني مش معقول. هذه حاجة ثانية. احنا عندنا معلومات زادة أخرى وما نحبوش نسبقوا الأحداث، ولكن سمعنا للسيد رئيس الحكومة قاعد يحضر في مسكن جديد اللي هو بجنب القصر القديم تاع الرئيس السابق الراحل بن علي. معناها من ناحية انت تطلب من الشغالين باش يساهموا وباش تقطع لهم ايامات، ومن ناحية أخرى هك تعين في مستشارين، ويعني صندوق 18 الله أعلم كيفاش قاعدين يصرفوا فيه. هذا واحد. وزيد أكثر من هذا كل تحضر في مسكن إداري معناها باش تسكن فيه جديد. يعني عبث كبير ياسر، والحقيقة الأمور ما تبشرش بالخير. وهك تشوف استمرار الإقصاء زاد في مسألة الحقوق متاعنا احنا كمنظمات أخرى موجودة في البلاد. أبريتو رنا توانسة وعندنا كامل الحقوق كمواطنين توانسة. متفاهمين احنا توانسة، ولكن الكونفدرالية العامة التونسية للشغل اليوم ما زالت غير حاضرة في، خاطر نحن مواطنين من درجة ثانية بالنسبة لهم. حتى في المواقف، حتى اليوم مثلا في اللجنة المشرفة على الصندوق 18 مغيبين يصير مغيبين. اي يستمر الاقصاء بدون حتى داعي. ومعناه بالرغم التقارير نتاع منظمة العمل الدولية ومتاع النقابات الدولية وتندد وكل. قداش وصل عدد منخرطيكم اليوم؟ احنا فوق 100,000 تو، فوق 100,000 وعندنا بريسك 10 سنين موجودين في الساحة وقاعدين نخوضوا في النضالات. معناها ما فماش علاش. بربي فما نقطة مهمة جدا ومش نختم بها لو كان تسمح محمد جديدة في الشغل. اليوم اكتشفنا أيضا بسبب أزمة الكورونا معناتها مصيبة كبيرة اللي هي مصيبة الصانع الغير معترف بيش. معناتها الناس اللي تخدم في النوار، الناس اللي عندها سنسات، اللي عندها حتى شيء ما يثبت انها تخدم، مع عداء انه يخدم شهر كامل ويجي عقاب الشهر ياخذ شهريته ويروح. لا عنده فيش دو بي، لا عنده سنسات، لا عنده باتيندا، لا عنده حتى شيء. اليوم لقينا الناس هذوما في وضعية حرجة جدا. اليوم ايضا اكتشفنا مثلا انه وقت اللي تعطت ال 200 دينار هذه المساعدات من الدولة، كلموني ياما تاكسيستية شو يقولوا لك؟ يقول لك التاكسيستي مول الكهرباء ضرب بال 200 دينار، واحنا الصناع اللي بيان سير كالعادة في النوار ما خدينا حتى شيء. واليوم مثلا معناتها الناس هذوما اللي في النوار حتى عرفاتهم باش يمشي يعمل مطلب مثلا هو باش ياخذ 200 دينار يقولوا جيب ورقة من عند عرفك يعترف بيك. يعرفوا يخاف على خاطر ما كانش يصب عليه سنسات، يخاف يقول لك يخطيوني ولا ترسلي في مشاكل وكذا، يقولوا لا دبر راسك ما نقول لهمش. قاعدة ناس اليوم خدامة البارح في الأيام اليوم بطالة بسبب الحجر الصحي، ولكن ما لقاتش حقوقها. هو صحيح ينجم يدافع عليهم. هل مثلا السي جي تي تي اليوم قادر على أنها تتبنى مواضيع كما هكا؟ أكيد. احنا مالا شنو دورنا كمنظمة نقابية؟ دورنا الأساسي هو الدفاع على العمال
مهما كانت وضعيتهم، مهما كانت صفتهم. مثلا الناس هذوما اللي ما خداوش 200 دينار ولقاو رواحهم ما ينجموش ياخذوا 200 دينار بسبب هالنوار اللي كانوا فيه. احنا شوف المبدأ في الحياة راهو الحق يفتك ولا يعطى راهو. واحنا ملف التكسيستية مش كان في 200 دينار، ملف التكسيستية ملف معقد ومعقد جدا. يعني فما ناس اللي هي قاعدة تحتكر في مبدأ الرخص، والناس اللي تخدم بالحق على التاكسي هاك شوف وضعيتهم كيفاش. واحد اثنين، فيما يخص ال 200 دينار مش كان تكسيستية سي زهير. نعلمك حتى واحد من الناس اللي تخدم يعني ابار اللي عندهم كارني ابيض ولا كارني اصفر، حتى واحد من اللي قاعد يخدم خدام 200 دينار. صنع حجام تنجم تلقى صنع قهويجي، صنع اكيد حتى في شركات سي زهير، حتى في شركات خاصه معناها منظمه التو ما خذاوش حتى حد كل شيء. اي ما خذا حتى حد، يعني مهز الحقيقه مهز. فما ناس خذات اما مش حتى حد، ولكن لا خذاو كونشي سي زهير كلشي اللي عندهم اللي يستاهلش وخذاو، فما شكون اللي يستاهل وما خذاش. صحيح، اما اللي خذاو هما الكاتيجوري اللي هما معناها عائلات معوزه كسوا بالكارني الابيض ولا بالكارني الاصفر. اما بالنسبه للشركات ما كيفاش ينجموا يتصلوا بكم ككونفدراليه على الاقل تعاونوا؟ احنا موجودين، ينجموا يتصلوا بنا على ترافير الموقع الرسمي نتاعنا cgt.tn ولا الصفحه الرسميه ولا رقم الهاتف اللي طلبتوني عليه اللي نجموا نسيروا به. حتى تعطيه للناس النمرو معناتها ينجموا 22 44 89 51. واضح. دونك 22 44 89 51 نمرو سيد محمد علي جيزة. شكرا لك على كل التفاصيل، يعطيك الصحة. بارك الله فيك. احنا بعد الفاصل